شكون فيكم تسال نساء ورجال السؤال؟ اي. تسال نساء ورجال على خاطر باش نحكي شوية كوجينه. شكون فيكم يطيب مليح؟ طيب مليح. طيب مليح. شنو هو spécialité نتاعك؟ كسكسي. كسكسي، معناها spécialité العربي. اي، كسكسي، طواجن. نحب العربي، ما نحبش السوري. تحب العربي، السوري أي، ما تطيبش والمالح. برشا. انا بيدي كيف. طيب. لا لا. فقشي عظمه حاجة لا لا. شيء. شيء. تروبش؟ تعرف تروب عظمه؟ نعرف، إيه. voilà، تسمى طيب quand même. الحاج حاج. نطيب مليح، اما تقول شو اسمه، المزوفر العربي. طيب العربي. العربي اكل الحاجات. تعمل مدفونه؟ نعمل مدفون. خاطر اللي طيب العربي لازمك تجرب. نعمل مدفونة والملوخيه والهرقمه وكل شيء. ربي يخليك لنا، ربي يخليك لنا. ركايب العزوزه طيبهم. ولا شيء. بربي الشاهي، انت الشاهي. ما قلت لك تعرف. ركايب العزوزه. الراجل كان يعيش لبرا ركايب مسكين، العزوزه قداش كان ليه ما جاش نلقاه. تونس. يا ولدي خلينا نقول لك، ركايب العزوزه كان نلقاه نحطه في ركابيه. الشاي الشاي. والله تعرف شنو؟ اي. شاهي حسو. والله نطيب، والله يعيش. نطيب لك. صدر. الصدر سهل. اي. سهل، حتى الوقت حار. ما يشد شيء. حار، بالليمون شيء. والكبار. وتبدا غادي تبدا إيه. تتشهى في الماكلة التونسية والدنيا. والله كيما نقول لك، والله كي نبدا نلوج في موقع هريسه ولا نعملها هنا ما تجيش، خاطر تاخذ فلفل mexicain تعمله وتحط فيه الثوم وكل شيء. اكل هريسه عرفت كي تاكلها إيه. وبعد باش تحكي مع حتى حد. اي، هذيك نتاع الجماعة. طيب صدر خوله. صدر شنو؟ صدر شنو؟ شربة تسمى صدر. الصدر. يعملوه بالسميد الاحرش الصدر. سميد الاحرش وفيه طيب، كبار. طيب. ظهر لي. كبار والليمون وفلفل برلعبي. spécialité تاع قرمباليا. spécialité صدر نطيب. بالحق. ليه نطيب كل شيء اما بالكيف. طيب سوري عربي. ما نحبش تطيب نتاع العمل اليومي اللي هو خاص بالمرأة، ماذا بيا ندخل نلقى ماكلة حاضرة حتى. معناها شكون يطيب لك؟ شكون يحضر لك؟ نحضر وحدي ولا تكمندي. voilà. وانت؟ طيب. خاطر الغربة تعلمك بالسيف عليك. شنو؟ تعلمت في ال restaurant ات كي كنت عمري 15 سنة في لاس فيغاس، علمني واحد لبناني. خدمت في les restaurants. plongeur العام في الصيف بعد القرايه، فهمت؟ plongeur العام الاول، العام الثاني débarrasseur، معناها juste تنحي رصحنا، ومن بعد apprenti cuisine عند توني الخوري، chef cuisinier في عمر خيام restaurant وقتها في لاس فيغاس. انا نحكي لكم على فاست plongeur صارت لي بالرسم. مشيت l'hôtel قلت لهم نحب ندبر خدمة نزير animateur، قالوا لي لا، باش تاخذ plongeur، وانا ما نعرفش نحكي français. بال piscine. لا لا، هزيت مايو معايا.